Donc بالنسبة لينا في le cours ديال manipuler les sélecteurs، قلنا بان les sélecteurs عندهم واحد الدور مهم في la partie extraction transformation des données، وقلنا غادي نحاولوا نخدموا le même projet ولا le même TP اللي كنا خدمنا فيه ال combine reducer باش نمشيو la partie recherche، وعوض ما نخليوها intégrée dans notre composant نحاولوا نخرجوها en externe، يعني نصوبوا واحد le sélecteur اللي كيدير la recherche ديال les produits، وال composant غير غي consommer او لا غادي يعيط على داك ال sélecteur باش يخدم ليه هاد الخدمه، هو فقط يتكلف ب l'affichage. و la même chose غتعاود pour les clients. Donc اللي غيخدم على هاد le TP هذا فهو غادي يكون ي créer جوج ديال les sélecteurs، غادي يعاود الخدمة جوج مرات، يعني غيدرب جوج مرات. واللي غيخدم على ال TP اللي قبل منه اللي كان فيه غير les clients فهو غيحتاج sélecteur واحد خاص ب les clients، ب la recherche ديال les clients فقط. donc انا غنخدم على هاد TP، غادي نمشي ناخذ، انا فتحته هنايا وقلت غادي lancer بعدا نجربو. هو هذا كان عندنا فيه un menu فيه liste ديال les clients، ajouter client، ن ajouter انا واحد ن vérifier بعدا que ça marche. هو ال TP ديال ال combine reducer، donc c'est un Gmail باش ندير له copier ونبدل فيه. donc هنايا هاد بالنسبة لل client ها هو تيت afficha هنا، تنقدروا ن supprimer وه. donc مزيان، نجربوا حتى la recherche غنحتاجوها. C1 قلنا C1 gmail.com. donc فاش ajouter تو هنايا كندير recherche، غندير لي C1، voilà، وكطلع لنا la recherche. la même chose pour le produit. donc هذه معاوده، حنا كنا جربناها باش نديرو هذاك ال combine reducer، ولكن بالنسبة لينا هنا غتخلينا نديرو un test جوج مرات. donc هذا c'est le prix، نديرو مثلا 600 درهم ونقلبوا على، donc ها هي la liste ديال les produits، نديرو هنا la recherche اللي عنده فوق من 230 غيخرج لينا le produit. très bien. donc ها هو TP هو هذا S18. donc انا غادي نحيدو ونمشي ناخد، ها هو S18، contrôle C contrôle V، نديرو une copie ونبدل ليه السميه، donc 19، وندير ليه TP manipulation sélecteur Redux. donc غناخد كلشي، نتسناوه يت copier مزيان وندخلو. كي قلنا الخدمة ديالنا دابا، الا كنا فهمنا الدور ديال les sélecteurs مزيان، هو اننا غنمشيو للجزء الخاص ب l'extraction des données، وهو اللي كيتبدل، هو اللي كيت améliora وكيطلع ليه la performance الا دخلنا les sélecteurs. اما toute la partie ديال la modification وديال l'ajout وديال la suppression، هادوك des actions اللي تيبقاو دائما تيتخدموا في ال reducer، ما غيأثرش عليهم le sélecteur. l'intégration ديال les sélecteurs كتبان l'utilité ديالها و l'avantage تاعها juste pour la partie اللي خدامين عليها l'extraction des données، يعني بغيتي دير ال sélection ديال les données، تجيب كاع les objets اللي عندك، تخدم عليهم شي calcul et cetera، هذه هي هنا فين تقدر تدخل les sélecteurs. voilà. donc une fois هو دابا ت copier ليا، غادي نفتحو Visual Code. انا بديت معكم الخطوات من الاول وغنبدا دابا مع واحد فيهم، يا اما مع les produits يا اما مع les clients، ونشوفوا. donc هنايا الا عرفنا في رجعنا للديكور اللي كان عندنا، راه حنايا عندنا الخدمة ديال ال affichage ديال les clients، هذه حتى هي بحال عبارة على sélection ديال tous les clients، نقدروا نخدموها في sélecteur. L'ajout هذه عبارة على بحال insert، donc غادي تبقى دائما في ال reducer، هو اللي كيتكلف بها في الاخير. وال suppression اللي كتطلع لينا في الاخر، هاد ال suppression كتكون عندنا حتى هي كيبقى ال reducer هو اللي مكلف بها. La recherche هي بحال liste، هي عبارة على extraction des données، غير هنايا كنجيبو الجميع وهنا كنجيبو غير واحد ولا مجموعة اللي محقق فيهم واحد الشرط معين. اذا حنا دابا الا بغينا نشدو هاد le projet ديالنا اللي كنا خدامينو بدون استخدام les sélecteurs ونموديفيوه باش ندخلو les sélecteurs ونحسنو la performance و la qualité ديال هاد le logiciel اولا هاد l'application، ف les sélecteurs غادي يقدروا يدخلوا لينا في la recherche وفي l'affichage ديال liste، سواء pour les clients سواء pour les produits. Donc انا غنمشي نشوف هنايا مثلا هاهي liste client. الى غادي نلاحظوا هنا شنو كنا دايرين قبل. Donc حنا هنايا هاد la liste تاع les clients ملي كتوجد كنمابيو عليها. اش كنديرو هنا؟ كنمشيو كنجيبوها directement من site ديالنا، كنجيبو les clients كاملين وكنتكلفو. Donc نقدروا نخليوها بحال هكذا، وتيكون هنايا le composant هو اللي كيدير الخدمة ديال انه كي communiquer مع ال site باش يطلب la liste ديال les clients كلهم. ونقدروا نحيدو حنا هاد la communication ونقولوا انه غي communiquer مع un sélecteur اللي تيكون فيه select all clients، وهذاك select all clients هو اللي غيتكلف يجيب لينا les clients كاملين. Donc هادي نقدروا نبدلوها pour la partie ديال هنا. مثلا نقدروا ندير لكم commentaire ونكتبوا هادي نبدلها، هادي sans utilisation de sélecteur. Donc نكبرو واحد شوي. Voilà، دابا الا بغيت نستخدم انا sélecteur اشنو غادي ندير؟ غنمشيو لنفس الشغل اللي عندنا في le cours. في l'exemple قلنا كنقدروا نكريو un sélecteur كيخدم بطريقة عاديه. مثلا نعطيكم هنايا voilà، هذا les sélecteurs كيتكرياو في un fichier JS عادي، هما تيكونوا عبارة على des fonctions اللي كيديروا خدمة على state، كي اكستراكتيو soit كي اكستراكتيو ال data بحال هنا جبنا كاع les produits، soit كي اكستراكتيوها على حساب شي فيلتر، soit كيديروا شي calcul بحال هنايا فاش درنا ال calcul ديال le total de prix ولا calcul واحد اخر يكون plus compliqué. حنا دابا محتاجين بحال هذا اننا غنجيبو كاع les clients. Donc هنا غادي نحتاجو نستخدمو هاد Reselect اللي خصنا نيمبورتيوها، هادي غنحتاجوها من بعد. Donc ماشي في هاد la première، mais انا غنديرها dès le début. Donc je vais créer، غنجي لهنا وانا دابا ما خداماش ب des dossiers، كلشي حاطاهم هكا des fichiers directs، ما قسمتش ماشي مشكل. Donc هنا غندير انا مثلا client selector point JS، ونحاول نحط كاع les sélecteurs اللي غادي يكونوا عندي خاصين بال client. هذه فاش غنبغي ندير لها ال import غنحتاج انني نانستاليها بحال كي كنانستاليو اي bibliothèque. Donc غادي نديرو npm install reselect. Voilà، donc من بعد دابا حنايا غنبداو بالامور البسيطه. بغينا نديرو غير sélecteur de base اللي كيجيب لينا directement من site، كيجيب لينا les clients عندنا خو هادي نفسها. Donc هنا غندير import، غادي نسميها انا select all clients، وغادي نمشيو لل site. وحنا هنا حيت عندنا ال combine سميتو ال combine reducer، فحنا عندنا في state عندنا state client، نجيب السمية ديالها client، هي client state. عندنا في state كندخلوا ال client state الجزء الخاص ب les clients، عاد كنجيبوا ال client. Donc هنا غادي نديرو client state، عاد غنديرو point client. Voilà، هي نفس الخدمة اللي كنا دايرينها هنا، غير هنايا كنا كنخدموا مباشرة من عند يعني le composant ديالنا هو اللي كان كيخدم. دابا لا، دابا ولا عندنا ال composant غادي يحاول غير يستغل هاد الخدمة اللي déjà دارت في un sélecteur. Voilà، donc غادي نمشيو لهنا ساليت دابا la partie sélecteur، ها هو واجد هاد ال sélecteur الاول. غادي نمشيو نكونسوميوه كي كنقولوا. Donc غادي نحتاجو، انا نعطيكم في le cours باش donc. نشوفوا les étapes. هنايا كنمشيو كنكونسوميوه، يعني في le composant اللي بغا يستخدمو كيمشي كيعيط ليه، كيدير له ال import ديالو، bien sûr entre accolades، لاننا حنايا دايرين غير export، ما دايرينش les export default، وكيجيب سميتو. donc هنا اول حاجة قبل ما نخدمو به غادي نديرو ليه import ونجيبو ليه السمية ديالو. قلنا select all clients، هو directement راه ديتيكتاه فين كاين. après ملي كديروا ال import كتستخدم ال use selector وكتعطي السمية ديالو. الا كان فيه بارامتر كديرو، ما كانش فيه بارامتر ما كتديروش. donc عوض هاد السطر هذا غنديرو const client، هاد la variable هنا نديرو نسميوها اللي بغينا، وغادي نستخدمو use selector. cette fois-ci ما غاديش نخدمو حنا الشغل ديالنا كامل، فقط غادي نعيطو le sélecteur اللي موجود اللي هو select all clients، ما محتاجش منا les paramètres. donc بحال هكذا صافي. فحنا ك composant ولينا ما تنتكلفوش نتكلموا مع state ونجيبو حنا بايدينا la liste ديال les clients، ولينا فقط كنعيطوا le sélecteur اللي هو مكلف بهذه المهمه، هو غادي يدير normalement الخدمة ديالو. le résultat اللي كيعطيني انا غنحطها في واحد ال constante هنا سميتها client، وهي اللي غنمابي عليها باش نعمر طابلو. الا بدلت السمية ديالها نبدلها هنا. voilà، donc normalement حنا جربنا انه كان خدام. دابا فقط بدلنا la liste ديال les clients، نتيستيو npm start باش وقع شي problème نحلوه من الاول، ماشي نبدلو كلشي وفي الاخر ما نعرفوش le problème فين كاين، surtout اننا دابا ما خدامينش ب la partie ديال les tests، يعني ما كنتيستيوش، ما كنautomatisيوش les tests، يعني ما كنصاوبوش les tests unitaires et cetera. voilà، donc انا عندي la liste ديال les clients هي اللي بدلت، مع bien sûr كنخدمو غير ب état global، خاصنا ضروري تنمشيو نعمرو شي exemple عاد نجربوها. voilà، نشوف هنا عطاني problème، قال لي client state ما عرفش يقراه. donc voilà، donc هنا غادي يتافيشا لينا la liste directe عاديه. درنا l'appel بشكل عادي وديتيكتاه، نحيدو الاقواس، نديرو فقط l'appel ديال le sélecteur. Très bien، دابا on va répéter la même chose هاد المرة pour la partie سميتو pour la partie liste ديال les produits. نخدمو على liste نساليوهم وندوزو la recherche. donc غنمشيو لل produit list، product list. بنفس الطريقة كان عندي هنايا الخدمة directe، انا كنخدم مع state، هذه حتى هي غادي نديروها commentaire. هنا غادي ندوزو commentaire، نديرو لها هنايا sans sélecteur. Sans manipulation de sélecteur. وهنا غادي نمشي نخدم un sélecteur على new file نسميها products selector.js. وكما خدمت على sélecteur هنايا صافي. دابا حنايا le select راه حنا دوزناه انستاليناه مرة واحده. هنا غندير select all products، وهنا نخدمو على product state، نمشي نشوفو السمية ديالها شناهي، product state. Product state، وهنا نديرو product. Voilà، دابا ملي غنجيو la liste غادي اول حاجة كي قلنا نيمبورتيو le sélecteur تاعنا. Donc import product selector، فين هي شنو سميتو، Products، voilà، select all products من product selector. وغادي نجيو هنا la même chose، نديرو const products égal وغنستخدمو use selector، وهاد المرة غنعطيوه نيشان selector اللي غادي يخدم لينا اللي هو select all products، وغيعطيني هو اللي غيكون تكلف بانه يتكلم مع state ويخدم يجيب لينا ال data ديال la liste ديال les produits. Donc la même chose، je vais ajouter P1 كيتباع مثلا 2300، P2 230. Voilà، نديرو هنايا la liste هي تتبان très bien. دابا on va passer ل recherche، client search. Client search هنايا الا لاحظتو كنا كنديرو ال handle search، حنا اللي كنديرو la recherche في وسط ال composant. دابا حنا بغينا نكريو un sélecteur qui va effectuer هاد la recherche هادي، كيديرها هو هنا على برا. Donc فينا هو ال sélecteur؟ هنا غنكريو، نديرو export const select client مثلا by email، و كنعطيوه كيكون عندنا فيه des informations. Donc غادي نحتاجو state ونحتاجو ال email. Donc غادي ناخذ la syntaxe من هذا بحالو ديال catégorie، ها هو هنايا اللي عندنا في le cours. هنا كيدير لينا une recherche par catégorie، وحنا غنخدموها par email. Donc voilà، هياخد ال catégorie، كنخدمو create selector ديالو select باش enregistrer لينا les calculs اللي كنديرو. Donc هنا غنديرو ايميل و select all products هنا باش تجيب ليا tous les produits. في هاد الحالة حنا عندنا je sélectionne tous les clients. هنا غنسمي انايا هادي client، على كل client غنخدمو عليه غنفلتريوه. Donc حنا استخدمنا هاد le sélecteur باش يعطيني جميع les clients. Après غادي نفلتري على كل client، غناخد منهم غير ال client اللي محقق فيه انه الايميل ديالو كيساوي الايميل اللي عندي، في الايميل اللي عندي مكتوب ديزيا par paramètre هنا. Bien sûr اللي خليتها بحال هكا، c'est-à-dire que غيكون اختلاف au niveau de majuscule et minuscule. Donc غادي نحيدو ليه حنايا هاد ال handle كلها، هاد la méthode هادي نحيدوها. Et bien sûr الا بغينا ما يبقاش عندي problème au niveau ديال majuscule minuscule، غناخدو ليه le même traitement اللي كنا كنديرو en local، يعني حنا تناخدو الايميل ديالنا اللي ديال ال client كنحولوه ل minuscule ونفيريفيوه واش هو الايميل ديال الشخص اللي مكتوب في la base de données في state global، من ورا ما كنكونو حطيناه en تا هو درنا ليه ال majuscule. Donc غادي نحيدو هذا الجزء هذا اللي كنا خدامينو، ال handle search change هادي غنكونو عاطينها مع ال event هنا on change. دابا حنا في ال on change نقدر الا بغيت نخلي ليها نفس الاسم ونديرو ليها غير l'appel ديال le sélecteur عوض ما تخدم نيت هي. Donc ها هي هنا غنشوفو كيفاش عيطنا هنايا لهاد اللي كدير بحالها اللي كدير la recherche، le sélecteur اللي كيدير la recherche par catégorie، و هو اللي دوزناه هنايا directement حطيناه في واحد la constante. Donc هاد la constante كتمثل les produits par catégorie، نقدر نخدمو directement. Donc هنايا مثلا نخلي انا نفس الاسم وغادي ندير ليه ناخذ ال commentaire من هنا، عوض ما نبقى انا كنخدم هاد الخدمة كلها نجي وندير ليه let r بحالها تساوي، وغادي نستخدمو use selector، وهاد المرة غادي نعطيوه select by email، وهذه by email غيخاصك تكون عاطي فيها الايميل اللي تكتب اللي هو ال e point target point value اللي تكتب لينا في في هذيك ال zone de texte، هو اللي كنا كناخذو هنا. دابا حنا الا بغينا نخدموه ب lower case وداكشي، نزيدو هنا to lower case وتما نفيريفيوها. donc حنا نخدمو بعدا هاد الجزء الاول. ها هو R دابا هي la valeur اللي تعطات لينا، اللي هما les clients اللي عندهم هاد ال email. bien sûr حنا غيكون عندنا غير واحد. نقدروا حتى حنا نديرو هاد set لانهم هما مخبيين ال data في هاد filtered client، حاطين فيها ال data باش غيمابيو عليها. donc غادي نديرو نفس الحاجة هنا. الفرق الوحيد هو انه في هاد الخدمة كنا حنا اللي كنمشيو نديرو ال filtrage، كنا كندخلو لل table ديال les clients كنديرو ال filtrage. دابا حنا ما كنديروش filtrage، كنعطيو غير المعلومة ديال الايميل اللي تكتبات، وكنخليو شي واحد اللي هو le sélecteur اللي غادي يتكلف يمشي يقلب لينا على شكون مول هاد الايميل ويعطيه لينا. ملي كيعطيه لينا هو هذاك R، حنا دابا غادي نحطوه في filtered client. donc هنا غادي نديرو ليه R. في هذه الحالة حنا كي قلنا كيخرج لنا غير واحد، لان الايميل نفترض انها ما تتكررش، ولكن راه الا تكررت غيكون عندنا plusieurs. داكشي علاش كنمابيو وداكشي علاش خدامين فلتر عوض find. عطاني error هنايا، شنو قال لينا؟ Use selector is called in. بعد حنا هادي غنحيدوها، ما بقيناش غادي نخدمو على les clients نجيبوهم. نديرو لها واحد ال use state باش نحافظو على شنو تيتسمى هذا الايميل. donc غادي نديرو هنا const email égale set email égale use select state use state، ونعطيوه في ال démarrage rien. وفين ما كيوقع لينا فيما كيوقع لينا change كنديرو set email، كنبدلو la valeur ديال الايميل وهادي نحيدوها. donc كنبدلو هنا فقط la valeur ديال الايميل. ملي كنبدلوها حنا راه هي اللي كناخدوها كنعطوها le sélecteur ديالنا باش نبدليهم هنا الترتيب. كنعطيوها ليه باش هو كيمشي يجيب لينا شكون مول هذا الايميل. مولاه هو هاد غاز، هاد غاز هو اللي غادي نمابيو مولاه او لا. donc هنا غادي نديرو غاز. Voilà, je suppose que ça va marcher. Ça c'est quoi? C'est search client. Donc غادي نمشيو ناجوتيو les clients، نديرو c3 gmail.com. Voilà, نشوفو عندنا la liste، عندنا C1 حتى C3. الا درنا rechercher نديرو هنايا C2 gmail.com. Voilà, donc هو تيتعطى لينا تروشيرشا facilement C3. Voilà هو C3 و C1. Très bien. Donc هاي la recherche دابا دازت parfaite. وشونجيناها، ما بقيناش حنايا اللي كنتكلفو بها كسميتو ك composant، mais ولينا ال composant هانتوما غتلاحظوه ما بقاش كيكومونيكي نهائيا مع سميتو مع ال state. كيجيب هاد ال sélecteur اللي محتاجو، كيمشي هنا. هادي même دابا filtered ما بقيتش محتاجاها، كيمشي ياخذ الايميل اللي غادي يتكتب، فين ما تموديفيا بال on change كيبدل ال valeur ديالو، و كيستخدم ال sélecteur اللي كيبحث ليه على الايميل ديال على ال client اللي عنده هذا الايميل، كيعطيه الايميل اللي لقى، تيقول لي عافاك دير لي انت العملية ديال البحث وال sélection. ملي تيلقاه كيروتورنيه ليه على شكل غاز، وغاز حيت حنا دابا خدامين فلتر اللي كتروتورني لينا plusieurs، فاحنا كنمابيو عليهم على اساس اننا ما دايرين حتى contrainte على ان الايميل ما يتعاودش. راه يقدر الايميل ما يتعاودش، الايميل يتعاود. بحال دابا مثلا هنا نديرو مثلا C4 ونجي هنا وندير C4 gmail.com. عوض C 4 ندير ليه C 1 مثلا، وغيكون دابا هاد C 4 هو C 1 عندهم نفس الايميل. فمني غنديرو rechercher، غادي الا درت C 1 gmail.com غادي يخرجوا ليا بجوجهم. داكشي اش دايرين حنا فلتر. الا كنتي كتقلب بشي معلومة متاكد منها identifiant، فانت هنايا ما تكونش خدام فلتر. عوض هاد فلتر غتمسحها ودير find، وفاش تجي دير هنايا la recherche ما تمابي ما والو، غتجي direct وتمشي عند res دير ليه point name، لان يعتبر objet، ما غيتعتبرش لان ال find كتروتوني objet، ما كتروتونيش array. Très bien. Donc دابا ملي صوبناه غيولي عندنا نخدمو على نفس الحاجه، غنعاودوها بالنسبة ل product search. Product search تا هو بنفس الطريقه، نحيدو ليه les produits كلهم، وعوض ما ناخدو الفلتر هنايا غادي ناخدو ال prix. كنديرو recherche par prix، set prix، le prix initial نعطيوه 0، وهنايا غادي يكون عندنا فقط فيها set prix، غادي نحطو فيه، ندير هنا P majuscule نتبعو la nomination، set prix غادي يكون فيه ال e point target.value، و كنمشيو هنا نعيطو سميتو ال sélecteur اللي غادي خصني نمشي نصاوب. Donc غادي ناخذ le même sélecteur اللي صاوبت على ال client هذا ونبدلوه على حساب ال produit. Donc غنديرو ليه select product by prix. هنا تنعطيو un prix، كنعيطو بعدا select all products باش كيعطيني كاع les products نقدر انا ندخل نفلتري عليهم. Donc كل product غنفلتري عليهم، بحيث كل produit غنشوف واش عنده هذاك le prix. Donc حنا حاطينها بسميت prix، كنفيريفيوها واش هي هذاك ال prix. هنايا باش ما ندوخوش غنرجعو نديرو ليها هنايا prix، وهنايا هاد P راه قاصدين به product، باش ما ندوخوش نردوها كاع هنايا product. Très bien. Donc هذا هو le sélecteur تاعنا، غنهزوه نعيطو ليه في اللي غيبغيه اللي هو product search. Donc غنديرو import select product، هادشي select par prix، voilà. وهنايا غادي نكريي واحد ال const اللي غنسميوها حتى هي مثلا res تساوي use selector، وكنعطيوه le sélecteur select by email، ماشي by email، by prix هو هذا. وغادي نعطيو ليه ال prix راه حنا حاطينو في هذاك l'état local اللي هنايا اللي صوبناه هو prix. هاد ال res هادي ملي تيعطيها ليا كتكون هي les produits اللي غادي يكونوا عندهم داك ال prix او اكثر، يعني اللي عندهم هذاك الثمن ولا اكثر منه كيتافيش. Voilà، سميتهم res، نفس la logique. Très bien. Donc دابا غادي نشوفو la liste عندنا فيها هادو. مشينا درنا rechercher، درنا شكون اللي عندنا فوق 200، عطانا حتى واحد. شوف واش درنا شي خطا هنا. Res هو هذا اللي عنده هاد le prix، هاد ال prix هذا كيعيط لينا ال handle change، كيدير لينا set prix، ايه set prix. مزيان. Use selector select product by prix. هنايا فاش غادي درنا تساوي، حيت انا فاش درت copier coller درت هنا تساوي، غندير ليه اللي عنده ال prix اكبر من او يساوي. Voilà. Donc دابا الا حيدتها نشوف liste ديال les produits rechercher، نعاودو، والو. نتاكد منها، ها هي product. كنعطيوه un prix، كيجيب لينا كاع les produits، كيفلتري عليهم بحيث le produit كيكون عنده le prix اكبر من product، يكون عنده le prix كبر من او يساوي prix. غنمشي نتاكد فقط من ديك مسحتها، يمكن méthode اللي كنا دايرين قبل ماشي مشكل. غادي نتاكدوا من ال reducer، لا من ajouter، درنا ajouter، ها هو product form. نشوفوا واش سميتها prix ولا price. سميتها price name. okay voilà، donc هي هذه، كان غير السمية اللي مختلفة. درنا اللي كبر من 2000، عاودو نديرو rechercher la liste، actualiser، نديرو ليه هنايا 2000. Je m'excuse حيت اكtualisيت راه ما عندي لا data لا والو، راه مشاو. donc غنديرو لهذا 200، نديرو P2 عندو 340، P3 عندي 400، الثمن P4 في 2000. la liste ديال les produits اللي عندي دابا من 200 نديرو 300، هادو دابا الا درنا ليه 350، عاوتاني ما voilà. Donc هنا ما تيطلعش ليا ديك 2000. كان عندي هاد ال problème، je suppose que j'ai déjà corrigé معاكم في ال TP اللي قبل، على اساس اننا خاصنا ناخذوه في ال ajout يكون entier، وهنا فيريفيو. Donc في ال ajout form فاش غناخدو ليه ال price set name، هذا دايز parse int ولا float. باش يتعتبر عدد، ما يبقاش يتعتبر chaîne de caractères. voilà باقي كيتعتبر هنايا. هذا normalement كان number غيدوز في ال search ديالنا JS كنا يمكن دايرينها في ال sélecteur هنا من le prix. Le prix غتكونو كاسبينو voilà. Donc ها هو دابا ولا كيطلع بشكل عادي. ما درنا ليه 200، درنا ليه 300، راه غادي يطلع لينا حتى هذا كيطلع على chaîne على اساس انه عدد. Très bien. Donc حنا سالينا l'exercice ديالنا، ولاو عندنا دابا les composants. الا مشينا نشوفوهم، هاد ال composant اصلا كيدير l'ajout، كيديسباتشي une action، من بعد غادي يخدمها لينا reducer. هذا ما تبدلش، اللي تبدل لينا هو ال product search. لا غتلاحظوا بانه غيولي كيعيط لينا على ال sélecteur اللي مكلف بالعملية، وهو كيهتم ب la partie affichage، ما بقاش هو كيكومونيكي مع state مباشرة. كذلك search client la même logique، حتى هو ما بقاش، ما تلقاوش كيكومونيكي مع state مباشرة، ولا عنده la partie ديال gestion d'événements، ولا partie ديال انه كيعيط لواحد sélecteur كيدير ليه l'extraction ديال les données اللي محتاجهم، ملي كيعطيهم ليه كيمابي عليهم. و اللي تبدلو هما les listes، حتى هما نفس الفكرة. قلنا حيدنا حنايا هادي، ما بقيناش كنكومونيكيو. مع ال state، عيطنا على ال sélecteur اللي كيجيب لينا les clients كاملين. ملي عطاهم لينا، حنا مابينا عليهم، ما درنا الخدمه، يعني ك composant بقينا مهتمين بخدمتنا اللي هي l'affichage ديال l'interface graphique. Donc نفس الفكرة حتى هنايا. Très bien، هكذا غنكونوا جربنا la manipulation ديال les sélecteurs وكيفاش ممكن اننا نستغلوهم باش نيزوليو la logique ديال l'extraction، la transformation des données على les composants. Les composants ديالنا يبقاو خفاف بحيث انهم كيتريتيو فقط الجزء الجرافيك.